بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صلوا على النبي كده يا حبايب قلبي، واذكروا الله دايما. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. هنعمل معاكم روتين بسيط كده النهارده. هنضف المكان اللي احنا كنا فيه ده. وبصراحة يعني انا مش عارفة، والله ما انا عارفة. الواحد نفسيته بصراحة مش عايزة اديكوا طاقة سلبية يعني، بس الحمد لله الحمد لله على اللي الواحد فيه يعني، واللي الواحد بيشوفه يعني. هذا زي ما انتوا شايفين كده الدنيا عاملة ازاي. اروقها. والله وشرفات القلفين لا يكون مناصر قلب السواء والشرفات ولا يكون ومطلوب شرفات ومناصر قلب صلوا على النبي كده يا حبايب قلبي، صلوا على النبي واذكروا الله دايما. انا هحكي لكم قصتي مع البيت ده، بس مش هخلصها كلها طبعا النهارده عشان بس الفيديو ما يطولش. في كل روتين كده هحكي لكم منها حته، واللي يتابعني بقى يعرف القصه بقى من اولها لاخرها. من 26 سنه انا اتجوزت الانسان اللي انا متجوزاه يعني. تمام. هما كانوا 4 صبيان و4 بنات، يعني هو واخواته 8 اولاد واب وام. فهو جه خطبني، وكان لسه ليه اخ برضه لسه ما اتجوزش، وليه جوز بنات لسه ما اتجوزوش، كانوا في التعليم في الكليات وكده يعني. فالمهم بقى جانا اتجوزنا، فما فيش مكان هنا في البيت. اخوه مع والبنات وكده. والدته توفت، ابوه توفى قبلنا
ما اعرفه اصلا يعني، ما كنتش اعرفه، ما كنتش لسه عرفته يعني. وامه توفت بعد ما جه يتكلم عليا وخطبنا وكده، بس ما كناش لسه لبسنا شبكه ولا اي حاجه، وامه توفت. فامه الله يرحمها قبل ما تتوفى طلبت ان هي تشوفني يعني. فبصراحه انا ما جاتلهاش يعني ايه، ما كنتش عايزاه يعني. وبصراحه يعني وكده انا ما كنتش عايزه البني ادم ده يعني، ما كنتش موافقه عليه. بس بقى يلا بقى، الله يسامحها امي والدتي يعني، هي اللي كانت السبب. المهم اتجوزنا، فجينا نقول لاخوه كبير ان احنا نيجي ونسكن في البيت وكده هنا. قال لك لا، مفيش مكان هنا في البيت غير اما اخواته البنات ايه تتجوز. المهم اول ما اتجوزت كان بيت ابويا كان دورين، الدور الارضي منفصل عن الدور التاني، والدور التاني كنا بنطلع له بسلم كده في الشارع. المهم وضب البيت من تحت اللي هو بيت ابويا من تحت، وايه ما هوش البيت اللي ابويا ساكن فيه دلوقتي اللي انا ببقى اروح واصوح فيه. كان ابويا ساكن اصلا في تبع محافظه الدقهليه، لكن الوقت هم تبع محافظه دمياط. المهم وضبوه وكده وسكننا فيه. فطبعا زي اي حد بيبقى في مشاكل في اي حاجه، والواحده لما بتتجوز قريبه من اهلها او مع اهلها في نفس البيت بتحس ان هي اصلا ما اتجوزتش يعني. انا ما عملتش حاجه، انا نزلت من فوق تحت كمان، مش طلعت من تحت فوق، لا ده انا نزلت من فوق تحت. فطبعا ما مش عايزه انا عايزه بعيد عن اهلي، بعيد عن احس ان انا اتجوزت وكده يعني. المهم جه اجر لي هنا في المكان ده، في المكان اللي البلد بتاعته، بس قدام كده بلد تانية يعني، نفس البلد بس يعني البلد دي كام عزبة كده، في عزبة تانية كده قدام. المهم أجرنا فيه، هو بيشتغل بقى بالإيه، باليومية، يوم يشتغل ويوم ما يشتغلش، واحنا مأجرين طبعا إيجار مية ونور وأكل وشرب، وأنا كنت أنا وهو بس كنت حامل في بنتي الكبيرة. المهم ما قدرناش على الإيجار بصراحة يعني، ما قدرناش. وكان كمان بيسد قسط الخشب بتاعه اللي هو جايبه، كان جايب أوضة نوم وسفرة وأنتريه وسرير كده صغير. المهم جينا ما قدرناش على الإيجار ولا قدرنا ندفع الإيجار وكده. فقال لي لأخوه أنا عايز أجي أسكن في البيت. قال له ما فيش سكن في البيت غير بعد ما إيه، غير بعد ما اخواتك البنات يتجوزوا. المهم قلنا له طيب احنا ما عدناش قادرين على الإيجار. قام قال ايه هاتوا الحاجة بتاعتكم لموها كلها في أوضة واحدة وايه وكده يعني. فالمهم جبنا الحاجة، كانت الأوضة دي اللي أنا فيها دلوقتي دي لا الأول أخوه اتجوز، أخوه اللي كان من غير جواز واتجوز مع أخواته البنات اللي موجودين هنا في البيت ده، على أساس ايه هم قالوا مفيش حد هيتجوز ولا يخش البيت غير بعد ما البنات تتجوز. لكن اخوه اتجوز وقعد في البيت. الاوضه اللي احنا فيها دي ما كانتش متمحره ولا كان مبيضها كده. فاخوه طبعا لما جه يتجوز محرها، والشكمه اللي بره دي اللي هي الصاله عندي دلوقتي دي ايه كانت شكمه، كانت برندة كده زي بلكونه يعني. فاخوه قفلها ومحرها، ومحر الاوضه دي ودهنها عشان هيتجوز. ما هو الاوضه دي كان عاملها اوضه النوم التانية، والاوضه التانية اللي عندي جوه دي كانت اوضه النوم بتاعته، واخواته البنات كانوا في الناحيه التانية. البيت من تحت هنا مقسوم على شقتين، احنا عملنا جدار بعد كده وهم خدوا الاوضتين ولا مؤاخذه الحمام والمطبخ اللي في الناحيه التانية، اللي هم الحمام والمطبخ اللي شغالين هناك في الاوضه في الناحيه التانية، وقاموا عاملين لي جدار هنا بعدين بقى يعني. فالمهم
جه اخوه اتجوز وقعد في الايه في البيت، فقلنا له، فاصبح اخواته البنات هناك في الناحيه التانية عندهم اوضتين، اوضه بيناموا فيها واوضه ايه حاطين فيها الكنب بتاعهم لو جالهم ضيف او حاجه. المهم بقى ايه، قلنا لهم احنا مش قادرين على الايجار، فقال هاتوا حاجتكم كلها وحطوها فين، وحطوها هنا في اوضه واحده، لما تبقى البنات تتجوز تبقى ايه، تبقوا تيجوا تسكنوا في البيت وكده. فالمهم جبنا الحاجه من الايجار وحطيناها كلها في اوضه واحده وسبتها ومشيت. فالمهم قعدنا بقى كتير، يعني قعدنا، فانا ولدت بنتي اللي هي الكبيره. فطبعا كان زمان المكان اللي بتكتبي فيه العيل المكان اللي انت بتبقي ساكنه فيه، والطعاميه برضو في نفس المكان اللي هو مكتوب فيه. فانا جت هنا في يوم عشان اطعم بنتي اللي هي الكبيره، كان عمرها 40 يوم على ايدي يعني، وكنا في الشتاء، انا كنت والده بنتي 24/12، وكنا في 40 يوم، كنا في شهر واحد يعني، كنت جايه اطعمها الاول تطعيمه ال 40 يوم. المهم جت، فهو قال لي لا ما عدتيش ماشيه وهتقعد هنا وكده. هقعد هنا فين؟ اخوه الكبير له شقه فوق اللي هي احنا كنا قاعدين فيها، اللي هي كنا احنا اللي كنت اول ما صورت فيها. المهم عفوا معلش، اللي احنا كنا قاعدين فيها اول ما صورت. فالمهم اخوه قال المهم قال انا هقعد في الشقه دي. كانت الشقه دي متعرشه، مش مظبوبه ولا متمحره ولا فيها حتى كهرباء ولا اي حاجه. فالمهم قال انا هنقعد فيها على ما على ما نبقى نوضبها وكده يعني. فالمهم قلت له ماشي، جبت بنتي وجت عشان اطعمها، وعلى اساس انا جايبه بنتي بقى وجايبه هدومها وحاجتها. انا حاجتي هنا في البيت يعني، كنت انا هعمل سرير، هطلع سرير وكده يعني، وان احنا نقعد في الشقه دي. فالمهم جت اخته، قال لي لاخته الكبيره، قال لها قولي لاخوكي ان انا عايزه اقعد في الشقه اللي فوق. المهم احنا جينا دخلنا من باب الشقه دي وجت على اساس ان هي هتقول لاخوه، ما قالتش لاخوه حاجه لان هي مش عايزانا نسكن هنا اصلا. فالمهم جت بصراحه اتغدينا معاهم وكل حاجه يعني، اتغدينا وكل واحد قام داخل اوضته، كل واحد منهم قام داخل اوضته. اصبحت انا قاعده انا وبنتي لوحدنا. كان في يعني زي كنب كده محطوط تحت الشباك في الصاله. الشباك دي انا دلوقتي فاتحاه، عاملاه شباك صغير لمؤاخذه حمام، يعني بنور للحمام والمطبخ، وفي نفس الوقت هو اتلغى وجه مكانه الشباك اللي هو في الصاله ده. المهم بقى انا قاعده بقى تحت الشباك كده، فلقيت اخته دي عمري في حياتي ما انا مسامحاها، وحسبي الله ونعم الوكيل فيها في كل وقت وفي كل اذان وفي كل نفس انا بتنفسه. حسبي الله ونعم الوكيل فيها وفي اخواتها. المهم قامت نادها لاخوه اللي هو كنا بقينا قرب المغرب يعني، بقينا خلاص المغرب هيأذن علينا، وفي اليوم ده الدنيا بقت عماله بتشتي. كان زمان بقى طوبه والكلام ده، كانت طوبه يعني، والشتا شتا. المهم الكلام ده كان سنة 98 شهر 1/98. المهم جه ندمت على اخوها اللي هو متجوز هنا مع البنات، ما هوش بقى اخوها اللي هو احنا قايلين لها هتقول له على الشقه، لا اخوها التاني. فانا قاعده تحت الشباك حاطه دماغي كده على الشباك وقاعده عماله بلاعب في بنتي كده، ولقيتها بتقول له ده جايبها وجاي عايز يسكن هنا، جايبها ما هي واحده من الشارع، ده هو انا واحده من الشارع مثلا جايبها وجاي، جايبها وجاي دي. المهم انا سمعت كده بصراحه، انا مش قصدي ان انا اسمع، والله ما قصدي، انا حاطه يعني دماغي كده ركناها على الحيطه، وهي ندهت عليا بعيد اصلا وهي هنا عند باب الشقه. فالمهم بقى لقيتها بتقول لي كده
فانا بدات ادور اشوف جوزي فين عشان يروحني. انا مش واحده من الشارع او هنا من غير اهل او هنا من غير بيت عشان ايه ان هي تقول كده. فالمهم بقى ايه، قمت قعدت ادور عليه لقيته نايم فين في الشقه اللي فوق. ده المنظر اهو، دي بعد ما وضبت السرير. وضبت بقى، هكنس بقى وايه، هكنس الأوضة. طبعا عشان انا بصور لنفسي وانا اللي بصور، بصراحة مش عارفة اظبط التصوير، مفيش حد هنا معايا، انا معايا هنا بس ربنا سبحانه وتعالى هو القادر على كل شيء. المهم قالت له كده، فانا قعدت ادور على جوزي بقى على اساس ايه ان انا امشي. يعني انا قال لي قعدني، انا مش واحده من الشارع، ليا اهلي وليا عيلتي وكده يعني. المهم قعدت ادور عليه لقيته نايم في الشقه اللي هي فوق، اللي هو ايه بيقول هنيجي نقعد فيها وكده. فالمهم بقى ايه، قمت تاني طلعت له وقلت له ايه يلا روح، وقعدت اعيط بقى. فيقول لي في ايه، اقول له روح. في ايه، اقول اللي طلع عليه اقول له روحنا وخلاص. المهم قامت واحده من اخواته طالعه، اللي هي قبل الصغيره على طول، اللي هي ايه مخطوبه وهتتجوز. المهم قام ايه تقول له انت لسه مقعد مراتك هنا لحد دلوقتي ليه؟ قال لها هنقعد هنا، هما اللي مطلعينها بقى، هما اللي باعتينها ان هي تمشينا يعني. احنا بقينا قرب المغرب، يعني المغرب هيأذن. وزمان المكان اللي انا كنت ساكنه فيه اللي هو بتاع اهلي ده كان مكان مقطوع، يعني المغرب لا نلاقي عربيات ولا نلاقي مواصلات ولا نلاقي اي حاجه، واحنا في الشتاء والدنيا عماله بتشتي اصلا، يعني الجو عمال يمطر. قالت له انت مقعد مراتك هنا لحد دلوقتي ليه؟ قال لها احنا هنقعد هنا. قالت له تقعد هنا فين؟ قال لها هنقعد هنا في الشقه دي. فالمهم قالت له لا، مروح مراتك. بحسب هتقول له باتوا الليله دي والصبح مشي مراتك، او باتوا الليله دي من الشتاء والصبح روحها. ما ينفعش تسكنوا هنا وما ينفعش تقعدوا في الشقه، لان الشقه مثلا متعرشه مش مظبوطه، اي حاجه مش متوضبه، اي حاجه يعني. لا، قالت له يلا روح مراتك. فالمهم قام وانا واقفه بقى بتكلم وعماله بعيط، لقيت ابن سلفي طالع ببنتي. بنتي قعدت تعيط طبعا، وهم هنا موجودين، اختها اللي هي الصغيره واللي هي سلفي دي اللي هي متجوزه هنا، اللي هي اتجوزت وموجودين هنا. فالبنت قعدت تعيط، صعبت على الولد الصغير، كان ابن سلفي ده لسه صغير، صعبت عليه تمام. فقام شايلها وقام جايبها لي وطالع بيها 3 دور فوق السلم، 3 دور. يعني بنتي صعبت على العيل الصغير، ما صعبتش على اللي موجودين الكبار، ما صعبتش على عمتها، ما صعبتش على مرات عمها، ما صعبتش على حد. احنا ما صعبناش على حد ولا اخوهم صعب عليهم، هيصعب عليهم بنتي. اخوهم ده كان بيشتغل باليوميه، يوم ويوم لا، يوم و10 لا، وكانوا مخلينه مأجر. هما كلهم كانوا موظفين، اخواته كلهم موظفين في المينا، كانوا موظفين بيقبضوا مرتبات حلوه. المهم جيت انا مشيت، انا خدت بنتي ومشيت وقعدت اعيط. فالمهم جينا بقى مشينا وسبت البيت ومشيت. فالمهم المفروض انا انزل، انا دخلت من باب الشقه ده، دخلت من هنا من باب الشقه دي، باب الشقه دي تمام. دخلت كانت الصاله، ثواني، كان باب الشقه، كان دي باب الشقه الاول ده، هم عملوه كده لما قفلوا الشكمه دي، عملوا باب الشقه هنا نقلوه هنا. فانا دخلت من الباب ده، وكان هنا باب الشقه
كان هنا الاول كانت دي كلها مفتوحه، والجدار ده وراه صاله ووراه اوضتين بمطبخ بحمام في الناحيه التانية في اللي هي بقيه الشقه. تمام. وده الشباك اللي انا قفلته شويه وعملت شباك صغير عشان انور هنا في الحمام والمطبخ هنا. ودي كانت هم عملوا الشباك ده برضو، بس الشباك ده بقى انا اللي فتحته ونقلته اما جيت سكنت هنا. تمام. هنا بقى الاوضه دي الاوضه اللي كانت اخوه متجوز فيها، اللي كان فيها اوضه النوم الاساسيه اللي هي الاوضه دي، والاوضه التانية كانت اوضه الاطفال. هنا بقى ده السلم انا مطلع على اللي هو 3 دور فوق، وده الباب اللي كان اساسي اللي هو كان بير السلم، اللي هو الباب اللي انا طلعت منه عشان اطلع فوق في 3 دور. الباب ده ما كانش مفتوح، انا اللي فتحت الباب ده لما جيت سكنت فوق. تمام. فالمهم انا لما جت نازله بقى لقيتهم مقفلين الباب اللي هو ورا ده في بير السلم ده، على اساس ما انزلش واخرج من نفس الباب ده، انزل اخرج من باب السلم اللي ورا. هوريهولكم اهو. نزلت بقى كده من على السلم لقيت الباب ده مقفول. تمام. خرجت انا من الباب ده من ورا، ما رجعتش تاني من البيت، وقفلوا بيبانهم كلهم على اساس ان انا امشي من بره ما عادش، يعني بيقولوا لي ما عادش تيجي هنا تاني بمعنى اصح. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. المهم جت اخوات البنات هيتجوزوا بقى والفرح وكده، فالمهم جينا وقلنا نيجي امتى على اساس الفرح اتعمل يوم الفرح بقى، جينا على اساس نقول ان احنا هنسكن بقى في البيت. جه اخوه بيقول له هنيجي امتى علشان نعرف حقنا ومكاننا في البيت. قال له امشي اخرج بره، خد بنتك وامشي من هنا. اخوك كبير، هو توفى بعدها، هو توفى يعني رمضان اللي فات ده لا اللي قبله. المهم قال له اخد بنتك ومراتك وامشي من هنا. فطبعا هو نزل ما قاليش. فجانا بالليل، طبعا هم عروستين فبيوزعوا نفسهم، انت روح مع دي وانت روح مع دي، وجوزي واقف ما قالولوش اي حاجه. فجوزي جاي ماشي بصراحه وراهم كده، فبقول له انت رايح فين؟ قال لي رايح وياهم. قلت له محدش قال لك روح ورا حد، خليك قاعد معايا عشان هنقوم الصبح بدري نمشي. انا ما اعرفش اصلا اي حاجه، ما اعرفش ان هو قال له خد بنتك ومراتك وامشي من هنا، لان هو لو كان قال كده اقسم بالله انا ما كنت قاعد، ما كنتش هقعد، وهو عارف، عشان كده ما رضيش يقول. المهم جينا بيتنا وقمنا الصبح مشينا، لقيته بيقول لي اخويا قال لي كذا كذا. قلت له قعدت. قال انا ما رضيتش اقول لك عشان عارف ان انت هتصمم وما تمشي. المهم دارت الايام وجينا نقول عايزين نسكن في البيت. قال ماشي، خد الشقه اللي بره وابني لك جدار واعمل لك حمام ومطبخ. احنا ناس شغالين على قدنا، هم موظفين وبيقبضوا مرتب، ما كان ما شاء الله يعني موظف ومراته موظفه وبيقبض مرتب حلو. ادوله هو الشقه الجاهزه اللي فيها حمام ومطبخ جاهزين، وادولنا ان احنا نعمل احنا الجدار ونعمل حمام ومطبخ من اول وجديد. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. عمري في حياتي ما انا مسامحاهم، عمري في حياتي ما انا مسامحاهم. المهم جينا خدنا الشقه، عملنا الحمام والمطبخ وكنا معاهم في الخزان. جم قاموا فاصلنا كمان من الخزان، وعملوا كده ان احنا يبقى لنا بابنا نخرج وندخل من هنا، ملناش دعوه بيهم، مش عايزيننا نختلط بيهم، لا انا ما اعرفش اصلا. المهم دارت ولفت الايام لحد ما ما عملت الشقه، عملت حمام ومطبخ وعملت سباكه وجبت خزان. المهم اشتغلنا في مزرعه فراخ، قعدنا 10 سنين نشتغل فيها لحد ما ربنا عملنا يعني وصلح الحال ووضبنا بقى البيت وبلطنا ومش عارف والكلام ده. وكان بلاط عادي، يعني بلاط من اللي هو العادي ده، مش الحمام والمطبخ اللي عملناهم سيراميك كده. المهم وسكننا والحمد لله، ومرت الايام ودارت. عملنا الشقه اللي فوق وضبناها وسكننا فيها شويه، وبعدين يقول لك ما انتش واخدها وما هيش بتاعتك، ده بيت ورث، ده بيت عائله، هنيجي نعمل اعلان وراثه، هنيجي ان كل واحد يعرف حقه. وهم قافلين شققهم وقاعدين في دومات الجديده، كل واحد قافل شقته، ومحدش بيقول لنا حتى انتوا فين،
جوزي ده بقى يطفش ويسيبنا بالشهر وبال10 أيام، وما نعرفش عنه حاجة ولا يعرف عننا حاجة، ويسيبنا ونمشي، ما لا أكل ولا شرب ولا أي حاجة في الدنيا. الناس هنا ربنا سبحانه وتعالى بقى موقف لنا الناس هنا تدينا. مرة خد بطاقة التموين ما عرفناش نجيب عيش. ربنا سبحانه وتعالى وقف لنا الناس هنا ان احنا يدولنا البطاقة بتاعتهم ونجيب العيش. يعني حياة بجد مأساوية مأساوية مأساوية. انا خلاص بصراحة، يعني من الافعال اللي جوزي بيعملها واهله بيعملوها انا كرهته وما عدتش عايزاه. احنا واقفين دلوقتي على الطلاق، لانه ما بياخدش اي موقف ولا بياخد اي حاجة خالص، ولا بيعمل اي حاجة، ولا حتى بيصرف علينا، ولا بيدينا حتى جنيه، ولا اي حاجة خالص. سايبنا في الحياة كده. ربنا سبحانه وتعالى هو القادر على كل شيء، والحمد لله ده احنا عايشين وبدل معانا صحتنا، والحمد لله ربنا عطلنا الصحة. اي حاجة تانية ما لهاش اي معنى ولا اي لازمة. محدش بيموت من الجوع. يعني انا ببص لحالتي وببص للي احنا فيه، بقول احنا احسن من ناس كتير قوي قوي بجد. هو توفى، اخوه توفى، وحسبي الله ونعم الوكيل فيهم. انا مش مسامحاهم، والله ما انا مسامحاهم لحد اخر يوم في عمري، ولا مسامحه جوزي ده، ولا مسامحه اي حد فيهم. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. معلش يا حبايبي إن كنت حكيت لكم الحاجه دي، لان بصراحه القصه دي كاتمه على نفسي، يعني مخنوقه منها، مخنوقه في حاجات كتير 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 قوي. مش بس دي، يعني حاجات كتير كتير قوي قوي قوي. انا مخنوقه منها وتعبانه منها ومش قادره حتى انني خلاص ما عادش قادره امشي ولا اروح ولا اجي. جوزت ولادي البنتين، والبنت التالتة جوزتها، وهو ولا بيساعد ولا بيعمل اي حاجه خالص. يعني انا لوحدي، انا محسوب عليا راجل بس، يعني انا محسوب عليا راجل وخلاص. انا محسوب عليا راجل وبس، لكن بيعمل حاجه، بيدينا حاجه، بيساعدنا في حاجه؟ لا، مفيش اي حاجه. فمالوش لازمه الراجل اللي يبقى في حياتي وهو ملوش اي لازمه. انا كل حاجه في البيت، انا الراجل، انا الست، انا اللي بعمل كل حاجه. مواسم ولدان اللي بوديها، انا اللي بودي ولادي. حتى احفادي ما بيبقوش عايزين نمشي ولا اروح في اي مكان، عايزين نبقى جنبهم. ليه؟ لان شايفين حنية عليهم، حب ليهم. لكن هو لا، هو لا. يلا، كان الفيديو عجبكم اعملوا اشتركوا، وكنت عايزين تكملة القصة اكتبوا لي في التعليقات. يلا سلام، باي باي.